لحقنا. Oui دويره، محطة الموتى من تيبازا ولينا هنا للدويره العاصمه. الدويره على بالكم اللي هي بلديه جنوبيه، منها quatre chemins وتدخل البليده. تحية كاع خوتنا في الدويره، في quatre chemins، في البليده، في بوفاريك، في كل بلاص، كاع ابناء الوطن القليل في كل مكان. الدويره على بالكم باللي مدينة كبيره، الله يبارك، كبيرة كبيرة بزاف بزاف. يعني لو كان عطى ربي لو كان راهي ولاية فيها محطه تاع النقل تاع المسافرين. والمحطه هذه والله غير توحد ربي يا جماعة الخير، الحوانت اللي فيها تابعين البلديه، وكي تخرج من الحوانات تابع المؤسسة تسيير النقل الحضاري بالجزائر العاصمه. يعني شوفوا كيف كي تروح الخيرة تقول لك خاطيني فطوم، كي تروح الفطوم تقول لك انا خاطيني خيره. يا احمد قول لاحمد اطلق لي محطة الموت بالدويره. هذه هي محطة تاع الدويره، ماتت فيها عزوج وطاحوا فيها وقيل ربعه ولا خمسة في الحفاري داخل، اللي تكسر تكسر، واللي عاب عاب، واللي مات مات. هذه محطة الدويره. بالعقل نضال، بالعقل، احبس، اسمع، احبس احبس، عاود رد لي نضال، عاود عاود رد شويه، احبس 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 النضال. على بالكم باللي سيدني في استراليا، سيدني على بالك باللي سرقوا لنا ال plan هذا تاع المحطة سيدني، سيدني اللي تاع استراليا سرقوا لنا ال plan تاع المحطة تاع الدويره ولا عندهم في سيدني. هات لك شوفوا التشابه كيف داير. هذيك المحطة تاع الدويره تاعنا، هايك سيدني، يتشابهوا. سيدني نتهموا، ارفع دعوى قضائية على الحكومة الاسترالية كيف تسرق لنا، راه عندنا l'onde تاع المحطة تاع الدويره. ها هاي المحطة تاع الدويره، ها مش تشبه سيدني، سرقوا لنا ال plan. ها ادخل على بركة الله المحطة، هيا نضال، هاي المحطه، ها من الحفر اللي طاحوا فيه من العزايج والشيوخه، دائما يطيحوا العزايج كبار في الحفر. ها هذه محطة في العاصمه. ياه علاه ما يخدموش؟ البلدية عندها من التروطوار لداخل المحلات. هيا ندخلوا المحلات على البلدية نشوفهم كيف دايرين. ها يا سيدي، وقال لك ممنوع التصوير. علاه؟ يموتوا الناس ويطيحوا في الحفاري normal مسموح، بصح انه يجي يصور ممنوع. ممنوع كي نكون في رزق بويك ندخل لدارك قول لي ممنوع. هذيك المحطه، المحطة اللي سرقوا لنا منها سيدني الفوتوكوبي. ياه لا لازم نشارعوا سيدي الحكومة من هنا من قناة النهار، نطالب الحكومة الاسترالية باه تخلص لنا les intérêts تاع ال copiage تاع المشروع اللي داروه تاع copier-coller. ها هاي الشركة تاع التسيير station دويره، ها اي جي سي تو او او. هذا المحل تاع البلدية داخل المحطه، ولاية d'Alger. وهذه الرسالة الى السيد والي ولاية العاصمة السيد عبد القادر زوخ اللي نبهوه. هذه محطه، هذه هي المحطة. ما نعرف بصح سيدني راهم دايرين الزبل كيما احنا ولا لا لا. ياه سيدني زعما سيدني يلحقونا بالزبله، والله ما يلحقونا، والله غير numéro one احنا بالزبل. كنا نديروا مسابقه، ياه كنا نديروا مسابقة تاع الامم المتحدة تاع العفن والزبله، والله واحد ما يلحقنا. يا احنا ندوها من الاولين. ها يا ولقاها مخروبه، يا مخروبه، يا مخروبه، يا ولقاها مخروبه، ولقاها مخروبه، الجزائر مخروبه، دويره مخروبه، تيبازا مخروبه، وجاية مخروبه، الجزائر مخروبه، يا مخروبه، ها مخروبه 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 مخروبه، المحطة مخروبه، دويره مخروبه، مخروبه مخروبه، والجهة مخروبه. شوف يا عباد الله، شوف سونورا دوك النووي ما يهضرش، يسكت ويسمع كيما انتوما. شوفوا الحدائق باب المعلقة في العراق، كاين حدائق باب المعلقه، احنا عندنا الحدائق تاع الزبل المعلقة بالسماء. الحدائق تاع الزبل في السماء معلقه، العراق خير منا، والحضارة تاع بابل تاع العراق دايرين الحدائق المعلقه، احنا دايرين الحدائق تاع الزبل المعلقة. قال لك قول حاشاكم، ما نقول حاشاكم لا والو، حاشاكم قاعدين هذه تاع الكذب اللي كذبوا، حاشاك حاشاك خويا حاشاك، والزبل كلانا حاشاك، هاو الزبل ماكلك من وذنين، هاو ماكلك من وذنين كيف حاشاك، نكذبوا على بعضنا، نقي روحك. والله الزبل هذا وقيل رماه زوخ، يا زوخ وعلى ترمينا بالزبل، وعلى يا ويحيى على ترمينا بالزبل، يا طلعي وعلى ترمينا بالزبل، يا بدوي وعلى ترمينا بالزبل، يا فضل شوية اطلق لي sonore. هيولا. Abandonnée عندها عوام، هي تلقى محلات تاع بلديه يستهلوهم الشباب ولاد الدويره يخدموا فيهم، ما كاش لي كيما يقول، ما كاش لي قايم بيهم، ما كاش لي المراقبة هذه ما كاش. l'agence ما حبوش يخدموها. علاش راكم تخلصوا دراهم ولا؟ نخلصوا، انا نخلصوا دائما، رانا نخلصوا دائما. واش المشاكل اللي تعانوا فيها هنايا في الدويره؟ الخماج كلشي، ما ينقيو ما يندبوا ما والو، يحوسوا غير على دراهم. راكم تخلصوا نتوما؟ انا نخلصوا دائما، حنا رانا نخلصوا. ماشي شو غير l'agence كيف دايرة محفورة complet complet محفوره، نعم. انا نخلصوا كل شهر، يلحق الشهر برك يهبط لك البلاء يقول لك ما تدخلش. نشوف الحالة راهي كاع مكسره. مغروبة. الشعب راه les égouts، ساعة ساعة الغاشي يجي يطلع مسكين يطيح في les égouts. مغروبه. يطيح في les égouts، هاك تشوف من هي اللي كاين les grigottis داخل حاله خمجه. ها نطلبوا نحوسوا ينقيو لنا الدعوة وينقيو لنا l'agence وخلاص، ينقيو لنا الدعوة هنا ويريكليو لنا l'agence. خويا نوري لك l'agence كيف دايرة موسخه الحفر، تفضل. شفناها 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 شفناها. عندنا مشاكل تاع l'agence صغيره، l'agence محفره، كل شهر يغلق عليك ال portail، ما تخلصش. مخروبه شفناها، مخروبه شفناها، مخروبه شفناها، مخروبه شفناها، مخروبه شفناها. انا نضال اسمع مليح، كاين زوج ذيابه هنا، كاين الذيابه خطر عليها المحطة دي فيها زوج، فيها الذيابه تاع البلدية الداخل اللي مسؤولين عن المحلات، فيها الذيابه تاع المؤسسات تاع التسيير تاع النقل تاع ولاية العاصمه. الذيابه تاع الدويره هابطين، زيد لهم واحده، والذيابه تاع النقل تاع ولاية d'Alger هابطين، زيد لهم واحده. جايب هاي نظام، زيد لهم واحده. والله غير زهيتني يطلق.